فرنسا ومرسيليا والأدب، وشعر الغناء وفن الطرب، وزرقة موج البحار التي عبرت إليها تثير العجب. فرنسا حديث شجون الهوى، وسحر الجمال يكون السبب، أغارب فيك جنون الجوى، يهيج وسلطانه قد غلب، يهز الفؤاد فيصبو له، ولكن خيال الحبيب اقترب. وما لي سوى الشعر في ليلة هلامية نجمها قد غرب، فرنسا ويا عالما سيدا يقود ويصنع ما قد أحب، بثورة علم تقيم الحياة وتجعلها جنة لا صخب، أتيتك والقلب يشكو دما على الأرض يجري كماء القرب، صراع العروبة لا ينتهي على الأرض، صراع العروبة لا ينتهي، وكرب يؤدي إلى ألف كرب، أحن إلى الشرق في زفرة، متى ومتى يستفيق العرب؟ متى يشرق الحب في أرضهم؟ وكيف انطفى نورهم وانقلب؟ متى يرحل البغض عن أمتي وشعب الذي بالحروب انتكب؟ وكيف نداوي مراض العقول ضحايا جنون صراع الرتب؟ أعاتب أهلي وكم أحرقوا، وما خلت يوما يفيد العتب. أرى الشرق يلهث خلف السراب، ويبحث على وطن بالصراع التهب، ويبحث عن فاتح من جديد، ويبحث عن فاتح من جديد، وأحشاؤه ثورة من غضب. تحية لكم من القلب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.